بغيت نسولك. مرحبا. الا قالوا لك تجي من الرباط لزاكورا ب C50 تجي؟ باش ب C50. C50 تجي، ما ترددش؟ ولا جات شي مرا بها؟ نعم. ولا جات شي انسانه، شي مرا كيفاش؟ من الرباط هنا ب C50، مرا تجي من تما من الرباط لهنايا. انا وياها ولا شنو؟ بحال المدام ديالك تجيبها معاك تريسكي. ماشي مشكل. تجي مرا؟ ماشي مشكل. تجي، تقدر تجي هي؟ تقدر تجي هي معايا، انا بالنسبة لي انا تجي معايا. لا، هي راه غادي تجي معاك. ما يمكنش تسوق راسها. لا. واش زعما انسانه مرا تقدر تجي، تقدر تزت راسها؟ يمكن تجي. صافي، شكرا لك. علاش البلاد الامان هذه وما كاين حتى واحد اللي يأذيك في هذه البلاد. شكرا لك. هاني اختي. الله يرحم والديك. بغيت نسولك واسمح لي عفا خويا، الا قالوا لك تقدر تجي من الرباط لزاكوره ب C50 تجي؟ نجي. تجي، عندك ماشي مشكل؟ ماشي مشكل. عرفتي شحال من كيلومتر تما؟ شحال؟ وشوف انت. ها؟ راه 700 صرف. نجي، ما كاين حتى مشكل. وإلا كاينه شي مرا امراة ماشي راجل، تقدر تضربها هي؟ على حساب. لا، واش تضربها؟ واش مرا تقدر تشد هاد المسافة انها 700 وشي حاجة؟ اذا كانت الصرف؟ مولفه التجول تقدر تضرب. لا، اول مرة ليها. اول مرة. تقدر ديرها بالموضوع؟ ما محال. صافي، انا راه درتها، شنو تقدر تقول؟ ايوا تبارك الله عليك. شكرا لك بزاف، الله يخطيك اخويا. اين المنطقة هذه؟ ها هذه زاكوره ولاد مساعد. ولاد مشاه، ولاد اش؟ ولاد مساعد. ولاد مساعد، تبع تنزولين؟ ولاد يحيى القراير، لا، تابعه لزاكوره. تبع زاكوره. صافي اخويا، الله يخطيك، شكرا لك بزاف. نسولك اخويا الله يجزيك خير، انت من هذه المنطقة؟ اه، من المنطقة. اين منطقة هذه؟ تنزولي. بغيت نسولك، واش انت كراجل تقدر تجي من الرباط لزاكوره مثلا ب C50؟ اه، نقدر. تقدر تجي؟ نقدر. ما عندكش شي مشكل؟ واش نقول لك، ومراة امراه ماشي راجل، هذه امراه، واش تقدر ديرها هي من الرباط لزاكوره، تقدر لا، تجي؟ لا. ما تقدرش تجي؟ لا، ما تقدر، حيت صعيبة الطريق. صعيبة الطريق. صعيبة بزاف. يعني شحال من كيلومتر من الرباط لزاكوره تقريبا؟ تقريبا راه كاين شي 700 تقريبا. 700 وصافي. 700. ولا قلت لك انا جيت من الرباط لزاكوره، تقول؟ تحياتي لك، انا جيت فيها غير دابا نيت في العيد راني جيت فيها. ايوا، انا راه مرا وجيت فيها، التحدي وربحناه، صافي. النور، مساء الورد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بعد ما خليتكم وشفتوا ال vlog الاول، شفتوا la partie الاولى من ال vlog ديالي، المغامرة او الرحلة اللي درناها من الرباط لمدينة زاكوره اللي هي مدينتي. دابا ان شاء الله جيناكم ب la partie الثانية اللي هي من مراكش لزاكوره ان شاء الله. كيف ما شفتوا في البداية ديال الفيديو انني درت لكم ارتسامات على ساكنة ديال زاكوره، ودابا غادي نخليكم. دابا رانا ان شاء الله داخلين لمراكش. كيف ما شفتوا اننا قبطنا الظلام ووصلنا انا والدنيا ظلمات، وما ما يمكنش انك تسيركولي اولا تمشي من مدينة لمدينة بحكم ان حاله الطوارئ ما كتخليكش فين تمشي. قلنا ولا بد اننا يعني نباتوا ليل كامل في مراكش ان شاء الله، وغدا الصباح نشدوا الطريق. كيف ما شفتوا دابا ان شاء الله وصلنا لمراكش، غادي نرتاحوا. هذا راه دخلت مراكش، غادي نرتاحوا، ياك السي فوزي؟ اييه، السلام عليكم. بعدا احنا دابا داخلين لمراكش ان شاء الله. هذه هي الدخلة ديالها من مورا ال péage، ها كاينه واحد ال rond-point كتفوت ال péage، الدخلة ديال مراكش. دابا حنا بالضبط في هذيك البلاصة. وصباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ بخير هانيين؟ كيف ما شفتوا البارح، كما قلت لكم اننا وصلنا لمراكش مع 8:30 ديال الليل، يعني ما تقدريش تمشي هكذا ولا هكا، ولا بد ما غادي توقفي. كي كتعرفوا ان حاله الطوارئ ما يمكنلكش انك تحركي من المدن مدينة مدينه. داكشي باش درنا ولا بد نرتاحوا شوية في مراكش عاد نكملوا الطريق ان شاء الله الصباح بكري. دابا راه شي 8 ديال الصباح. عاد نشدو الطريق ان شاء الله نكملو على زاكوره. ندوزو دابا غنفطرو ونشدو الطريق ديالنا. باقي لينا شحال فوزي ديال الطريق؟ 350 كيلومتر. باقي لنا 350 كيلومتر على البارح. 330. البارح 330 واليوم 350 كيلومتر. يلا خليكم معايا ان شاء الله، فين ما غدانا انتم معايا. بحكم مبروك. البلاصة هادي فوزي؟ ما عرفتش انا فين. هذه هنا تدارت. تدارت هادي. شوفوا الدنيا تبارك الله، الدنيا كلها ورود حمراء ما شاء الله. ماني راه كاينه الطريق. انا عصبتني هاد الكمامة هادي، عصبتني. الجبانه اللي باغي ياكل الجبانه مرحبا به. الجلبانه الطبيعية، الجلبانه هادي. الجلبانه ما فيها لا دواء لا والو. ال bio هنا تيسقيو غير بالماء عادي ديال الجبال. حلوة وقت تبان ليا هادي، عصبتني انا. الجلبانه كلشي د الله. حلوة. نمشيو باقي الطريق تبارك الله ما شاء الله، ضربنا الطريق وباقي. يلا مشيت نطيح، يلا خليكم معنا. حنا دابا في الطلعة ديال طريق تيشكا، من اخطر الطرقات اللي معروفة في المغرب، ولكن الحمد لله دابا راه بدات القضية ولات تتكاد فيها، ولات كبرات الطريق شوية. المهم الحمد لله دابا راه قضية زوينة. المهم دابا حنا في طريقنا في تيشكا، دابا من تيشكا ان شاء الله غادي نديرو امر زكان وندخلو الورزازات باذن الله. المهم الطبيعة اما نعاودش ليكم، ما شاء الله الطريق زوينة، الجو زوين. المهم شنقول لكم، راه اللي عايش اللحظة هو اللي حاس بها. المهم مناظر خلابة غنية على التعريف، وانتم كما كتشوفوا معنا وحنا غاديين في الطريق دابا حتى نعطيكم الجديد عاوتاني. وكان عرفتي شحال المسافة ديال العلو، حنا راه دابا حنا حنا دابا غاديين وكنطلعوا اعلى قمة. راه البرد هنا والله حتى كيطير، حنا والله حتى كان الموتور كيطير بينا. شتي الناس اللي باغيين يجيو بموتور غير هنا الا وصلوا لهاد la partie ردوا بالهم، ماشي مع الحديد، ردوا بالهم مع البرد لا يجرهم شي بلاصة ولا شي. اما بالنسبة للحديد الحمد لله راه ملي كتم طالع كتلقى double voie، واللي هابط تيهبط في طريق وحده. المهم اتساع في الطريق راها مزيانه وبخير، راه كيتقاتلوا معاه وكيصلحوا وكتخسر وكيعاودوا ولكن هي يصلحوا. ما كانتش هكا تيشكا. يلاه من بعد ما كنشوف نقول لكم علاش دابا بدا الاصلاحات. الا كنتو كتعقلوا واحد l'accident كانت déjà شحال هادي تيشكا، كانوا كيقولوا واحد ال car طاح راه ماتوا فيه الناس، من ضمنهم ولد خالتي والعمة ديالو وبنتها. من هذيك المدة فاش كانت هذيك l'accident لدابا وبداو كيصلحوا بشوية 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 في هاد الطريق، لانها صراحة كانت الطريق اللي هي خايبة خايبة، كنا كنعانيو شحال هادي. ودابا الحمد لله من بعد الاصلاحات شوية كتقاد الطريق، وشوية الانسان ولاو يجيو يزوروا هاد المنطقة. كانوا بزاف ما كيجيوش بحكم انهم كانوا واخدين نظره خايبة على هاد الطريق هادي، ولكن الحمد لله دابا الطريق عامرة، الناس غاديين الناس جايين تيزوروها، الحمد لله الحمد لله على المغرب ديالنا. غزاله غزاله طريق تيشكا. شوفوا شحال حنا الفوق، شوفوا لتحت، هذاك الشيء لتحت كله غنهبطوا ليه ياك. هذاك كلشي داكشي غنهبطوا ليه وغنعاودوا نطلعوا ونهبطوا ونعاودوا نطلعوا. حنا دابا في اعلى قمة دابا كنظن واقيلا. المهم جينا عاليين، راه عرفتي الا طاح ال car ولا طاح الطوموبيل ولا طاح موتور الله يرحم بنادم. وكنقول لكم خذوا الحذر ديالكم، والحمد لله المغرب ديالنا زين، الا ما كانش التهور كاين السلامة. هادشي اللي غنقول لكم. هادشي تبارك الله زوين شتي كي دايرة. المهم خليكم معايا باش تشوفوا بلا ما نبقى نهضر بزاف، خليكم تشوفوا مزيان وتشوفوا الطريق كي ولات وتشوفوا الدنيا ديالنا والمغرب ديالنا. ها هما هنا هاد صحاب الناس هادو كيبيعوا داكشي ديال الحجر ديال الديكورات. هاد الطريق كلها ضربناها شنطيات كاملين. دابا حنا في تيشكا. ايه نزومو ليكم تشوفوا، ليكم الزوم تشوفوا الطريق.